ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد، والنهارده هنتكلم فيها عن واحد من اجمل المشروبات العشبيه على الاطلاق. هنتكلم عن مشروب عشبي بيعالج 125 مرض، منشور عنه دراسات كتيره جدا، وهو نبات جميل وطعمه جميل جدا، وناس كتيره جدا ما تعرفش الفايده بتاعته زي ما هنشرح النهارده. هنتكلم عن القرفه. القرفه يعتبر المشروب المقدس في الدول الأوروبية في الشتاء، لأنه من النباتات الطبية اللي بتسخن الجسم زيه زي الزنجبيل كده. ولذلك بتلاقي بعض الناس اللي هم بيخلطوا القرفة بالزنجبيل في وقت الشتاء وبيشربوه مع بعض، لأن الزنجبيل بيحب القرفة والقرفة بتحب الزنجبيل. رخر القرفة ليها دور مهم شوية، اللي هي بتكسر الحدة بتاعة الزنجبيل اللي احنا قلنا عليها. الطعم الحريف بتاع الزنجبيل ده اللي احنا ممكن نكسره بكل بساطه، اللي احنا نعصر ليمونه، وهو هنا بيكون افيد، لان الليمون مع الزنجبيل افيد كتير جدا من القرفه مع الزنجبيل. يعني فانت لو عاوز تكسر حده الزنجبيل مش بالقرفه، اكسر حده الزنجبيل الاجمل بمين؟ بصديقه العزيز الايه؟ الليمون. ولكن بعض الناس ما بيقدروش يتحملوا الليمون عشان خاطر مشاكل الجهاز الهضمي، فهنا بننصحهم نقول لهم مفيش مشكله، ممكن تستخدم القرفه مع الزنجبيل. طيب، احنا عندنا نبات طبي معمول عنه 125 معمول عنه دراسات، بيعالج 125 مرض طبقا للدراسات. ايه هي الدراسات؟ عاوزين 10 دراسات زي ما احنا متعودين في حلقات اسرار وفوائد، بس انا عاوز اربط لك النهارده 4 دراسات ببعض في استخدام واحد. القرفه من النباتات الطبيه يا جماعه اللي بتعالج مقاومه الانسولين. فاكرين انا كنت اتكلمت عن مقاومه الانسولين كتير، وقلت ان مقاومه الانسولين بتسبب امراض كتيره جدا تصل ل 80 مرض. النهارده هنتكلم عن دور القرفه في علاج 4 امراض مرتبطين بمقاومه الانسولين. يعني هو بيعالج، القرفه بتعالج مقاومه الانسولين، بتنزل الانسولين الزياده، بتخلي الانسولين يدخل في معدله الطبيعي بدل ما بيكون عالي صايم او عالي فاطر. فبالتالي بما انها بتنزل الانسولين في المعدل الطبيعي، فبتعالج ال4 امراض دول اللي هم اصلا بسبب زياده الانسولين في الدم. هم مين بقى؟ رقم 1 السكر النوع الثاني. احفظ معايا، انا عاوزك تحفظ امراض مقاومه الانسولين زي اسمك، عشان بعد كده لما نقول هذا النبات بيعالج مقاومه الانسولين، فانت كده تبقى انت عارف خلاص، تبقى انت فهمت النباتات الطبيه وفاهم ان بما ان هذا النبات بيعالج مقاومه الانسولين، اذا فهو هيفيد في الامراض بتاعه مقاومه الانسولين كلها. مين الامراض اللي بيعالجها القرفه عشان خاطر بيعالج مقاومه الانسولين؟ رقم 1 السكر طبعا. رقم 1 السكر. احنا هنا بنتكلم عن السكر النوع الثاني اللي هو ما بياخدش الانسولين، اللي هو اللي بياخد اقراص. رقم 1 السكر. احنا نبات الطب اللي كنا بنقوله مفيد في علاج السكر النوع الاول مين؟ الحلبة. طيب ركز معايا، رقم 1 السكر. رقم 2 الضغط الدم المرتفع، ارتفاع ضغط الدم اللي هو برضه بسبب مين؟ بسبب زيادة هرمون الانسولين. ما تنساش ان هرمون الانسولين من ضمن ادواره اللي هو بيحبس المية في الجسم، فما بيحبس المية في الجسم فبيرفع ضغط الدم. اضف الى ذلك ان الانسولين كمان بيعلي دهون الدم، فما بيعلي دهون الدم بيضيق الشرايين بزياده، فما بيضيق الشرايين بزياده الضغط يرتفع بزياده. ده كله بينزله مين؟ بينزله القرفه. يبقى رقم 1 ارتفاع سكر الدم النوع الثاني، لازم اشرب قرفه بانتظام من 2 ل 3 على قد ما نقدر في اليوم عشان نقدر ان احنا نساعد في علاج السكر. رقم 2 ارتفاع ضغط الدم. رقم 3 النقرس. ما هو النقرس ده برضه واحد من امراض مقاومه الانسولين، وهم هنا بقى بيسموا في الطب السكر العالي مع الدهون مع النقرس حاجه اسمها متلازمه الايض. يعني هو القرفه بتعالج متلازمه الايض. رقم 4 تكيس المبايض، اللي هو برضه بسبب زياده الانسولين. لذلك بتلاقي دكتور النساء لما بتجيله بنوته او بتجيله ست عندها تكيس مبايض بيكتب لها دواء السكر المشهور خالص اللي هو السودوفاج او الجلوكوفاج عامه، اللي هي ماده فعاله اسمها ميتفورمين، اللي هي عشان خاطر الميتفورمين برضه بتقوم بعمل القرفه في تخفيض الانسولين في الدم. فما الانسولين بيقل
الاضطراب الهرموني اللي بيكون مصاحب لزيادة الأنسولين هو كمان بيقل، فبالتالي الست الاضطراب الهرموني عندها يتعالج. إذن لو أنا عندي تكيس مبايض اللي هي من أعراضها مين بقى؟ أعراضها انقطاع الطمس. من ضمن أعراض تكيس المبايض انقطاع الطمس، اللي الطمس بيغيب أصلا، بيغيب ممكن يغيب مثلا بالسنة وبالسنتين، من البنت ما ينزلهاش الدورة. فلذلك البنت لو حافظت على استخدام القرفة، ده الاستخدام رقم 5 اهو. احنا عاوزين نفهمكم نباتات طبية، مش هنحفظ نباتات طبية مع بعض يا جماعة، هنفهم ليه النبات الطبي ده فعال في الجسم. إذا الاستخدام رقم 5 لو البنت عندها الدورة محبوسة، يبقى أنا ما ينفعش أستخدم القرفة لو واحدة حامل. يعني لو أنا الدورة عندي محبوسة أعمل إيه؟ أشرب قرفة كتير. ليه؟ لأن هو ينزل الدورة المحبوسة عشان الاضطراب الهرموني، بس عشان هو كمان ليه دور مهم جدا في اللي هو يزود انقباضات الرحم، فما ينفعش اشربه لو ايه؟ لو انا حامل، عشان ده ممكن يسقطني. فاذا نبات القرفة من النباتات التي لا يستحب استخدامها اثناء الحمل. وايه مين تاني؟ او ايه تاني؟ او الامراض التانية. نبات القرفة من النباتات الطبية اللي بتساعد شوية في تسييل الدم. فلذلك لو انا مريض باخد ادوية مسيلة للدم زي الماريفان والاسبرين والادويه كلها اللي بتستخدم في علاج المشاكل القلبيه او الجلطات اللي بتتكتب عامه للمرضى اللي عندهم بيكونوا عرضه للجلطات الورديه، او المرضى اللي بيكون عندهم مشاكل في القلب، فالدكتور بيضطر اللي هو يكتب لهم ادويه السيوله، او المرضى اللي بيكونوا مركبين مغيرين الصمامات بتاعه القلب. فدول كلهم بيكونوا الناس بتاخد ادويه سيوله كل يوم. خلي بالك انت استخدامك للقرفه هيعلي فعاليه هذه الادويه، فبالتالي هيزود السيوله بتاعه الدم. طب اعرف منين؟ وده سؤال دايما بتساله، ودايما بتساله في الكركمين بالمناسبه، لان الكركمين برضه من الادويه الطبيعيه اللي بتساعد في موضوع السيوله. شوف، طالما انت كده كده كل شهر اصلا بتعدي على الطبيب او بتعدي على المعمل وبتعمل تحليل اسمه الاي ان ار عشان تكون ظابط السيوله بتاعتك، ده اكيد مفيش اي طبيب في الدنيا الا بيطلب من المريض بتاعه الطلب ده كل شهر لازم تعمل الاي ان ار عشان اظبطه لك. بس طالما وانت بتاخد النبات الطبي طالما ما ظهرش عليك اعراض من الاعراض بتاعت زياده السيوله الشديده، والمرضى بيعرفوها على فكره، زي مثلا نزيف الانف، زي النزيف من تحت عند الست، زي النزيف في البول عند الست والراجل، تلاقي البول بتاعه محمر في لون احمر، فهيعرف هنا ان في مشكله في ادويه السيوله، او في مشكله في اكل ما بياخده مع ادويه السيوله، الاكل ده مزود السيوله جدا، فلازم ظبط الجرعات بتاعه دواء السيوله، او لازم نبعد عن نبات زي نبات القرفة لو هو عامل لك هذا الكلام. طيب ايه الاستخدامات التانية؟ التهاب المفاصل، فعالة جدا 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 القرفة في علاج التهاب المفاصل. طب ليه؟ انها بتعالج النقرس، ما النقرس من الاسباب اللي بتعمل التهاب في المفاصل، واحنا عندنا نوع مشهور جدا من انواع الالتهاب المفاصل اسمه التهاب المفاصل النقرسي. مش عاوزك تحفظ، عاوزك تفهم معانا بقى، عاوزك تدخل في عالم النباتات الطبية معايا كده، هاخدك من ايدك وادخلك جواه، بما انك بتسمع لواحد دارس الطب والصيدله مجتمعين، فهو هيوصل لك المعلومه بكل بساطه ويسر وسهوله ان شاء الله. طيب نبات القرفه من النباتات الطبيه اللي منشوره عنها دراسات برضه في علاج مرض عصبي يعني مناعي شديد جدا صعب جدا اسمه التصلب المتعدد، وانا بعمل له حلقه منفصله عن كل النباتات الطبيه. انت عندك القرفه، الاسبرولينا، كل دي والقسط، كل دي نباتات طبيه فعاله جدا في علاج الام اس او التصلب المتعدد. نبات القرفه من النباتات الفعاله جدا في علاج التهاب الجلد والحساسيه. يعني لو واحد عنده اكزيما يا جماعه، واحد عنده صدفيه، يفيده خالص اللي هو يشرب قرفه بانتظام. الاكزيما الهرش المزمن، التهاب الجلد مثلا المصاحب لحب الشباب، لو عنده حبوب الشباب لازم بيكون عنده التهاب جلد. فاذا لو انا عندي التهاب جلد، عندي حساسيه، اشرب القرفه بانتظام هتساعدني جدا في وقف التهاب الجلد. وهو فعال لانه كمان نبات من النباتات اللي بتساعد الجسم اللي هي تقتل البكتيريا اللي بتزود الطنبله. نبات القرفه من النباتات الجميله في علاج المشاكل المرتبطه بالقولون، القولون العصبي، الاضطراب بتاع الهضم، الانتفاخ. هو نبات جميل، طعمه جميل خالص، وهو مشروب قلنا الشتاء رقم 1. بس في الصيف احنا عندنا في مشروب تاني بيقلل درجة حرارة الجسم وبيسقع الجسم كده، عكس القرفة ما هي بترفع درجة حرارة الجسم. هو مين؟ هو النعناع. انا عاوزك تحفظ دي معايا بقى. القرفة مشروب الشتاء، والنعناع مشروب الايه؟ مشروب الصيف. لذلك وانت في الصيف اوعى تشرب الليمون ابدا الا بنعناع، هيساعدك كتير جدا ان هو يرطب جسمك
وهنبقى نعمل حلقة عن النباتات الطبية اللي بترطب الجسم بالتفصيل، من ضمنهم الخيار مثلا، المانجا منشور عنها دراسات في القصة دي. المانجا يا جماعة بتمنع العطش، العرقسوس بيمنع العطش، بس دول مش للمرضى اللي عندهم ضغط. ولما هاجي اتكلم في حلقة العرقسوس هقول لكم على سر خطير وجبار، ازاي اللي احنا نساعد اللي احنا نشرب عرقسوس على قد ما نقدر وضغط الدم بتاعنا ما يترفعش. طيب، اتمنى ان حلقة القرفة النهاردة تكون عجبتكم، واتمنى لو ليك اي طلبات او اي اسئله عن حلقه القرفه يا ريت تكتب في الكومنتات. انا بشوف الكومنتات وبخلي الشباب يردوا على الناس. واتمنى ان انت تبعت الحلقه لكل احبابك على الواتساب، ما تنساش تشير الحلقه على الفيسبوك، ما تنساش تبعت الحلقه على الجروبات بتاعه الفيسبوك، وما تنساش تعمل لايك للفيديو، وما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبية وفي عالم التغذية العلاجية. أشوفك على خير، السلام عليكم. ما تنساش تعمل سبسكرايب أو اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.